أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لو كنا نسمع وقالوا لو كنا نسمع أو وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا وما كنا في أصحاب السعير. ما كنا في أصحاب السعير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. एक मरतबा खुद खामोशी से देखें इसको और रिवाइज करके फिर एक दूसरे को सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।